عم نطلب من الله دائما يبعث الخير، لكن بعدها عم تصير مفاجآت كثيرة، وخاصة عند القائمين على مشاكل الصرف الصحي والريقارات. الله يعزكم. هلا إذا جديد القناة اشترك، وإذا مشترك فعل الجرس لحتى يوصلك دائما كل جديد، ولا تنسى اللايك. بلش فصل الشتاء، والمطرة اللي نزلت بهاليومين اللي مضوا غرقت البلد كلها بشبر مي، وسببت حالة من المفاجأة للحكومة الكريمة. هلا يمكن الحكومة الكريمة ما عندها أبدا خلفية عن الظاهرة الطبيعية اللي بتصير دائما بموسم الشتاء. لما تتجمع الغيوم مع بعضها بتنزل دائما مطر او ثلج او برد، وطبعا النتيجة عم تكون على هالشعب يلي عم يغرق كلياته بشبر مي. لك صار يخاف يطلب الخير ويقول الله يبعث الخير، لكن والله رح نتبهدل. لك صار يا رجل هالشعب النسبة الكبيرة فيه بتكره فصل الشتاء اكبر من النسبة اللي بتحبه. هلا طبعا وسائل التدفئة الأساسية الغاز، المازوت، الكهرباء غير متوفرة. طيب شو الحل؟ الحل انك تلبس وتدفي حالك ذاتيا، واذا هالشاب نزل على هالسوق اقل شيء وسطيا لازم يدفع هالكم واعة يلي عم يشتريهم 200,000 ليرة وسطيا. اما الشوارع رح تتعبى كلياتها بالمي، يعني رح تتحول لمسابح اولمبية، مو للسباحين بس وانما للسيارات. معلم رح يمشي من هون لهون وهو عم ينط لحتى بس ما يوقع بهالبرك المائية، واخيرا بينجح. بس لما ينجح رح تجي سيارة تحممه من فوق لتحت، ووقتها يا ترى عاد في السا يشم ريحة المطر ولا الخير ولا الياسمين الدمشقي؟ هلا قبل ما يجي فصل الشتاء بشوي بتسمع تصريحات كثير حلوة: قمنا بالتجهيزات اللازمة والإصلاحات المتكاملة استعدادا لاستقبال الموسم الشتوي. وطبعا العكس هو الصح. هلا الحق على مين؟ الله أعلم. ليش بدول العالم كلها فصل الشتاء هو أروع الفصول، إلا عنا تمتع برياضة الوثب الطويل، آخرتها رح تجي بأحد الريقارات. لك حتى هالمغتربين قديش عم يروحوا على حالهم، مناظر سياحية وبسط ورواق. لك نحن حتى لما قررنا نعمل برنامج متكامل من Arabs Got Talent، عنا ايه؟ اخترنا لجنة متكاملة واخترنا اسطوح وشطفناه ونظفناه وحطينا بريه الشاي وقعدنا نشوف فيديوهات المشتركين. اكيد الكل شاف البرنامج صح؟ لك بس مو هون المشكلة. المشكلة انه لما اجت موهبة اسمها البيت بوكس، رئيس اللجنة ما عرف شو اسمها حتى، ولا الشاب هذا يلي طلع يغني راب. قامت مدربة الرقص الآنسة لاحظت انه عم يغني بسرعة. ليش في راب بطيء؟ بس للأمانة هالاسطوح كان نظيف والله.